هاي هي غير اني براحتي ولا. يلا عماد، يلا عماد شكي، يلا يلا ولا عباس. ها ها يه يسا. احلى البغزاوي. يلا هذه جلسه، هذه جلسه. حياكم الله احبتي متابعينا ومشاهدينا الاعزاء في كل مكان، نقدم لكم هذه التغطية الخاصة بمناسبة اعياد نوروز، حيث نحن نتواجد في هذه المدينة قضاء مندلي، هذه المدينة السياحية التي توافد اليها الكثير من العوائل العراقية بهذه الأجواء الجميلة، مستغلين فرصة عطلة أعياد نوروز للترفيه عن أنفسهم في هذه المدينة. إذن سوف نتابع أجمل هذا اليوم ومع عوائلنا العراقية في هذا المكان، ابقوا معنا. يعني على عراقي يعني ضلع ما يشلع. هاي الأغنية أول مرة على صباح البغزاوي. يلا يلا هاي كوباني. اليوم شلون نشوف الأجواء بهذه المناسبة وخروجكم إلى هذا المكان اللي هي مدينة مندلي؟ أجواء حلوة، وجاي احنا شباب من قضاء المقدادية نشوي ونتونس، نرقص شوية وخلينا نرجع للبيت. اجواء حلوة، انصح العالم تجي هنا، مكان حلو كلش حلو. يعني عيد نوروز مبارك بو باسم مال واسم الشعب الكردي وشار مالي خاصة بامرو قبل دسيرو جبيسه قضاء اما قشتمان لشار ملالي. وعيد النوروز مبارك للشعب العراقي وشعب كردي وشعب عربي وقشتي رفاقتي وبرايي اويلا قردوا بينا واملي صونزيه واما شكر كامل جميع الاطياف في حضوركم النسويله وملي حفلة شرينا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اجواء حلوة وجميلة، وعالم طالعين متونسين وامان، وعالم كلها طالعه وخضار. زين اليوم رسالتكم توجهوها للجهات الحكومية، شنو الرسالة توجهوها؟ والله شوفوا المدينة ويعتنون بها وخدماتها، و يعني يعتنون بها اكثر ومن ناحية كل شيء. اليوم هذا اليوم يوم اعياد نوروز، جينا انا والاصدقاء بهالاجواء الربيعيه نغير من الواقع اللي عايشين به، واقع جينا نغير بعض الامور السلبية اللي نعيشها حاليا بالوقت الحاضر. فنطلب من الجهات المعنية ان شاء الله الاعتناء بمدينة مندلي الحضارية، لانه اجواء ربيعيه طبيعية هنا، اجواء مندلي تختلف عن باقي المدن، لان جينا هنا في واقعها سياحي، منتجع سياحي. يعني انه الله يحفظ الشعب العراقي ويحفظ العراق ويعيد هاي الاعياد النوروزيه على الشعب العراقي بالخير والمعزه والامن والامان، ونحن تضامنا مع الشعب الكردي بهذه الاعياد النوروزيه. شوفي ها واي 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 لها اها. جينا الى قضاء مندلي احتفالية عيد نوروز، طبعا جينا سفره احنا والاصدقاء، مشويات وهاي، طبعا الاجواء كلش حلوة ومرتبة، والاحتناء القضاء مندلي. احنا نرحب بالضيوف الجايين من خارج المحافظة واهلا وسهلا بهم. التطور جاي يزيد يوم عن يوم اكثر، ونهنئ اهالي مندلي من الناحية الى قضاء تحولت، ونريد الاعداد تتزايد اكثر واكثر، ونتمنى المنتزهات والمداين السياحية تتوسع. طبعا انا جيت ضيف المندلي، وطبعا انذهلت بالاجواء الحلوة والجهات الامنية، ودائما تطور مندلي يوم عن يوم يزيد، واشكر الجهات الامنية والخدمات، وطبعا اتمنى تراعون الوضع اكثر اكثر وتنتبهون للزوار دائما، وان شاء الله يوم عن يوم نجيكم دائما. الله الله الله. إذا أحبتي المتابعين، وصلنا إلى ختام تغطيتنا الإعلامية لهذا اليوم، ومثل ما تابعتم وإيانا هذه الجولة لهذا اليوم من داخل قضاء مندلي، وشاهدنا الأجواء الجميلة والعوائل العراقية المتواجدة في هذا المكان من أجل الاحتفال بأعياد نوروز وكذلك الترفيه على أنفسهم في هذا المكان الجميل. إذا أحبتي المتابعين، نلتقي وإياكم في تغطيات إعلامية وجولات أخرى. إلى اللقاء.